pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va s'intéresser dans un nouveau algorithme, toujours dans les chaînes de caractères. Donc cette fois-ci, ça sera pour comment inverser un mot ou bien une chaîne de caractères. Donc quel que soit un texte ou bien bon, tout ce que vous voulez. On a du coup presque trois méthodes. Donc la première méthode, on va commencer par la première méthode, c'est très simple. Donc c'est très facile. Tout d'abord, on aura besoin de déclarer une chaîne de caractères. Donc share CSH de quoi? CH de 10 par exemple. Après, on va inviter le client par puts. Entrée. Un mot. D'accord. Après, guess. CH. Après, ce qu'on aura besoin, c'est de faire une boucle. For int i. Alors, je vais écrire tout d'abord le code et après je vais vous expliquer. strlen de ch jusqu'à i supérieur ou égal à 0 i moins i moins. Ce qu'on va faire, on va afficher caractère par caractère par le spécificateur de format des caractères avec le ch de chaque caractère selon l'indice i. Voilà, donc c'est très simple. Donc les choses de là, la boucle. Donc tout d'abord vous devez savoir que chaque mot qui est عليه واحد الطابلو ديال variables تبدا لي par exemple من 0 حتى لاخر كاركتر كي ريبريزونتي لي لا تاع اوبتيمال ديال داك لاشين كامله. دونك حنا بحال قلتي بغينا نقراوها بالعكس، بغينا نقراوها بالمقلوب. دونك تبداو من اخر كاركتر اللي هو كيريبريزونتي ليا اخر انديس، واخر انديس كيكون هو لا تاي اوبتيمال. لا فونكسيون strlen ça nous permet de communiquer la taille optimale ديال ديك لو مون. داكور فوالا. دونك بدينا من اخر كاركتر اللي هو هذا جوسكا اول كاركتر اللي هو خاص كونديسيون تكون اي supérieur ou égal à 0. donc le 0 راه داخل اي موان بوا تبقى نقراه نيجاتيفمون دو مانيير ديكرواسون. تبقى غادي وتنقرا وتنافيشي فيهم ديك كل قراش وتنافيشي لا قريت وتنافيشي. داكور دونك سي تري سامبل. نقراو هادشي هذا كامل فاش في الكومبيلاتور ديالنا. فوالا دونك هادي لا ميثود الاولى. Très bien. Entrer un mot, comme vous voyez. Donc, par exemple, le mot machin, bonjour. شي قلبوا لي. دونك غنحاول نقرا هادشي هذا. نقدر نقول ليه بحال هكا باغ اكزومبل واحد الميساج كتب لي votre mot inversé. Autrement inversé et voilà. Tac. Donc entrée 1, on va changer le mot bonjour. Votre mot inversé est je تيقلب لي لو مون كاريمون كامل فهمتي. دونك هادي لا ميثود الاولى. لا ميثود الثانيه اللي هي نقدروا نديروا واحد الالغوريثم اللي صالي ان بو كومبليكي مي ساهل تا هو ساهل. كيفاش غادي نديروا له؟ دونك هانت مثلا قريتي داك لو مو دخلتي اتسيتيرا غادي نبوكلي لو مو ديالي اللي كنخزنو في ديك الفاريبلز ديال الاراي ديالي اللي هو شان. غنبوكلي بواحد لا ميثود سكيف في غادي نشد باغ اكزومبل لو بروميير. شوفوا معايا كاينه بريز اون مان تاسك سيتينغز لانش انسي دو سويت. اعتبروا هذا هو لو طابلو كامل ديال دوك الفاريبلز. دونك غادي نشد لو بروميير كاركتير اللي هو في لا بروميير كاز اللي باغ اكزومبل هي دو بريز اون مان. غادي نعتبر انها مثلا هي اي. دونك اي غادي فيكسيها في الزيرو. غنمشي لاخر كاركتير اللي كيربريزونتي ليا لا طاي الاخرى
غادي نسميه مثلا هو غنفيكسيه بالجي اللي هو غادي يكون هو الاستير لين موازن اللي هي لا تاي موازن داكوغ. وغنقول ليه طونكو لو طابلو ديال شد كاركتير راه او مود كرواسون اللي هو خاصها تكون ديك البرومي انديس اصغر ستريكتومون من داك الدريه ارديس يعني غادي لو ميثود كرواسون غادي تشد ليا الاخر اليمون غادي تحولوا ليا لهنا فاش يبغي يحول ليا انكلود استاديو داش اتش البلاصه فين كان بريزون غادي يلقى عامره اوكيبي ديجا باغ لا بروميير كاركتير. دونك اش غادي يدير غادي نكري واحد الفاريبل سميه اوكسيليير غادي نخزن فيها تاك نحط هذه هنا صافي تاك غادي نصيفط هذه لهنا طق نصيفط لهنا يبقى يدير دون مانيير بيرمانون دون مانيير كو لو كونتور اي غيتانكريمونطا ليا ستريكتومون كرواسون والاخر ديال جي غيكون ديكرواسون pour passer sur tous les valeurs d'une manière décroissante. On va tout faire le practice. Donc هكا يكون مزيان. Donc inch et initialiser عليه بالزيرو ياك وغادي ندير عاوتاني inch جي غنينيسياليزي str لين ديال ch وغادي نقسم لها واحد اللي باش تغوبريزونتي لي طاي اوبتيمال موازن داكوغ تري بيان. دابا غادي نبوكلي باش نبوكليها بالواي دونك واي دونك اي est inférieur strictement accord inférieur strictement à g اش غادي ندير غنقول ليه الا لقيتي ليا غنقول ليه الا لقيتي ليا لا والو غنمشي نيشان غنكتب ليه انت اوكس غنستوكي فيها شنو نستوكي فيها سي اش دو جي ياك اللي هي اخر كاركتير اللي حيتاش جي ستوكيتها في اخر كاركتير. دونك ندوزو لهاد الالغوريثم ديال هاد الغير لحقاش فايتي درنا في البارتي ديال لي طابلو داكشي راه اونشيني الاخوان داكشي اللي شفنا في لي طابلو راه اونشيني مع لي شيت كاركتير اونشيني مع لي فيشي داكشي علاش خاصكم تضبطوا لي الالغوريثم ديالكم مزيان لحقاش داكشي راه كاملو اونشيني مكاينش لك تقول لي لا انا كنتقل غير هادي خاصك تقل كلشي باش tu seras capable d'orienter ou de créer des projets باش تخدم على دي بروجي دي غون بروغرام انسي دو سويت باش تقدر تصايب دي جو حوايج اخرين اللي غادي ينفعوك. دونك الاوكس غنخزن فيها سي اتش ديال جي عاوتاني غنشد سي اتش ديال جي ديال جي غنحط فيها سي اتش ديال اي بسيت مانيير غنحط عاوتاني في سي اتش ديال اي في هذيك الفاريبل الاولى اللي هي اوكس. نتمنى ما نكونش خلطت وغادي انكريمونطي الاي ديالي بلاس جي بوا تري بيان. دونك غنحاول عاوتاني نبوكلي عاوتاني فور اي الون دو كور دو زيرو. دونك هنا غندير لافيشاج سامبلومون جوسكا سكو سي اتش ديال اي sera différent ديال الكاركتير ديال اللي هو اونتي سلاش زيرو سوا غادي دير جوسكا سكو سي اتش دو اي سوا ديفيرون اونتي سلاش زيرو سوا غادي دير لي جوسكا سكو اي سوا انفيريور ستريكتومون ا استير لين ديال سي اتش. دونك راه بحال كتبوكلي بيهم بطريقه وحده كتعطيك الميم ريزولت. دونك اي بلاس غادي نجي افيشي شاك كاركتير اللي غادي افيشي ولا في الحاله هذه نقدر افيشي لاشين كامله لقاش انا كيكون دار لي التريطمون. المهم حنا غادي نتيستيو برينت اف افيشي مثلا غير كاركتير جربوا ديال الكاركتير ابخي البروغراماسيون الاخوان كدير بالتجربه فهمتي. الوغ سي اتش ديال اي اللي باش نحافظوا على الكونتنت ديالنا نزود اللعيبات هادو طون فيه طون هنا داكوغ ستوب voilà. Bon, run. Espérons qu'il y ait un problème. Entrez un mot. نقدروا حتى هنايا نكتبوا له votre لعيبه اي لعيبه داكوغ. دونك votre بوتس باش يدير لينا الصوت دو لين اوتوماتيك votre inversé et voilà. Donc
غادي نجي غنكومبيلي هادشي هذا. اونطري ان اونطري ان مو غندخلو شحال لو مو سامبل ديالي لي هو بونجور غيو هادشي راه كيدير ليا في الخدمه. شنو درت في هاد الحاله؟ خدمت الالغوريثم ديال انفيرسي ان طابلو اللي كنشوف على الاخوان الرايز ديالنا اللي كنت اكسبليكيت لكم ديجا في البراكتيس كود سي كود، وفاش درتها لكم اوسي في الالغوريثمز. يمكن لكم ترجعوا الفيديو ديال الالغوريثمز ديالها وغادي تجيكم ساهله مالها. الا ما فهمتوهاش رجعوا لي الكومونتير وحنشوا لي مزيان وما عليا الا نجاوبكم وندير لكم فيديو كاع علاش لا. نتمنى نكون الاعجاب ديالكم. اكسكيوزي ما نسيت ما ندير لكم لا ميثود الثالثه. لا ميثود الثالثه اسهل ما يكون، كنلقاها بري ديفيني واجده دون لا بيبليوتيك. فين هي include string.h اش كنلقى ديجا بري ديفينيتي واحد لا فونكسيون. شنو هي؟ دونك انا اش كنجي كنحط سيدي كنكتب str ref ديال سي اتش. اش كدير لي؟ كتانفيرسي لي استغفر الله كتانفيرسي ليا. واش غادي ندير دابا؟ غادي برينت اف فوتر اسمحوا لي ضربني شي شويه اي pourcent اس داكوغ pourcent اس فيرغول. دونك اش غادي افيشي هنايا؟ غادي ندير ليه اي str يمكن نديرها نيشان بلا ما نكتبها الاخوان، يمكن نديرها نيشان داكوغ. ما نعاود نكتبها انا افيشيتها لكم باش تشوفوها لكم. دونك غادي نجي نحطها هنايا هكا تري بيان. غادي نزيد واحد هنا بوان فيرغول. str ref عقلوا عليها مزيان كتلفها بزاف كتعطيك الريزولتا ديريكتومون وكتانفيرسي ليك. الوغ غنشدو هادشي سيدي ونحطو ونكوبيليو فاش في السي ديالنا اللي هو هذا تاك يقولك خدم لي هاد الحاجه. دونك او لا شي بروبليم حلوشه ماشي مشكل ما تخلعوش. خصكم تعاودوا على هاد الايرورز هادو ما يخلعوكمش الاخوان. مازال تشوفوا العجب كتكوديو وتشوفوا العجب. خصك تفقد الامل حبيبي المبرمج، تفقد الامل داكوغ. الوغ دونك سيدي شنو ندير لها؟ ديما دير التراسابيليتي ديالك سيدي سير شير سي اتش اونطريامون اس كيت سي اتش فوتر شين انفيرسي. حنا مالنا على هادشي كامل. ديرو الطريقه البلديه اللي هي واحد الاونشي اللي هو انت ان reçoit str ref استوكي فيها str ref ديال سي اتش صافي بلدي داكشي نديرو بلدي. انا كنت شاولي تجي بلدي انا كنضحكو تاع المستملحات. الوغ دونك شنو غنجي سيدي افيشي ليه شنو افيشي ليه ان طبيعي ما خدمش شي مشكل كاين ماشي هو هذاك كاين مشكل الاخوان. عاونونا فيدونا عاونونا فوتر شين انفيرسي في كاين المشكل في كاين شوفوا هاد لي زيرو غادو شنو هما gets سي اتش اوكي اشنو هنا انت ستريب اوكي str ref اوكي. المهم الا شفتو معايا الاخوان راه الاستي الريف راه هي اللي كدير لنا فيرسيون. غيكون وقع لي غير شي مشكل ديال لي رام بارفوا هاد السي كومبيلر ديال اونلاين بارفوا كيدير دي بوغ. كود راه تو طافي كوريكت مفيه حتى مشكل كوم جو زي ديجا دي بريسيدامون في الفيجوال ستوديو كود ديالي عندي فيه مشكل ديال كومبيليشن. كنجي ندير ديكرار ان ديباغ دونك خصني نتيليشارجي الانستالي داك ديباغر كنانستالي ديجا ولكن خصو تكونفيغورا داكشي شنو ديجا بريسيدامون جا اوفري سي فين دخلا دابا كنت بدلتها البروغرام ديالي الفايل ديالي بدلتو. حاولت نخدم هادشي هذا وباقي عندي مشكل في الكومبيلر. يعني شي فكره اقترحها لينا فيجوال ستوديو كود في اللاينكس يوبانتو. هادشي اللي كاين الاخوان. الكود راه صحيح كما قلت لكم ماشي مشكل. هادشي شي وقع كاين ما تخلعوش راه بحال شي طبيب تيدير شي عمليه جراحيه وقريب يموت ليه داك الباسيون ديالو
وستريس. المهم داكشي مخلط، خاصكم تولفوا على هادشي هذا. اوكي دونك غادي نخليكم ا بيانتو دون اون نوفيل فيديو ان شاء الله. نتمنى تكون هاد الاعجاب ديالكم. بقاو توجور دون لي شين دو كاركتير حتى نفينيهم ان شاء الله. و جو في فو مونطري دوطخ تكنيك ان شاء الله كاينين في الالغوريثمز غيفيدوكم بزاف. تشاو تشاو، تهلاو لي فراسكم ونعسو مزيان، شربوا قهوه زوينه. يلا نهاركم.